أنا وصلت لقراري سينم خانم، رح أحكي مع أمير عن كل شيء. إذا كان هذا يلي عم تلمحي عليه، مو لأني عم استنى منك المساعدة، أساساً أنا عم بسكت لأنه بدي أسكت. إذا بتعرف جانسو إنك أنت حبيبة أمير صراف أغلو، فريحة أنت متخيلة شو رح يصير؟ لو تعرف إنك سرقتي حياتها وبيتها وأبوها، وأنا ما عم تفكري بأهلك فريحة؟ ما فكرتي بحالك؟ أمك رح تقدر تتحمل هالشي؟ والله ما عم صدق اللي عم يصير معك. أمي زهرة، زهرة بتعرف؟ زهرة بتعرف كل شي؟ لك انتو، لك فريحة انتو شو عم تساووا؟ انتي وامك شو عم تساووا؟ امي ما عملت شي، انا يلي عملت. بعرف انك خايفة مني كتير، لا تخافي، خافي من حالك. إذا ما كان عندك خيارات أبداً رح توقعي مثلي، صدقيني. يلا باي.